السلام عليكم. أنا اليوم نوريكم كيفاش نطيب الكباب الجزائري على طريقتي. في الطاجين نحط الدجاج ونقلوه بشوية زيت، نزيدو عليه من البصل، نزيدو الملح، ومن بعد نزيدو الفواحات اللي هما توابل الدجاج وتابل الكروية، نزيدو عليهم الثوم مرحي ونمرقو بالماء سخون، ونزيدو عليهم الرند والفلفل الأحمر يابس، نخلوهم يطيبوا. وكي يطيب الدجاج نحوه من المرق، من بعد نزيدو الحمص اللي يكون طايب مسبقا، نخلوه يغلي شوية ونزيدو البطاطا المقلية، ومن بعد نخلطو عظمة مع شوية معدنوس ولا دبشة ونصبوها فوق البطاطا، وهكا يكون الطبق جاهز. إن شاء الله يعجبكم، والسلام عليكم ورحمة الله.